السلام عليكم ورحمة الله. تنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشوفوا هذا الفيديو هذا اللي اليوم ان شاء الله غادي ندير العجينه ديال المسمن. وغادي ندير المسمن غادي نعجن معكم العجينه ديال الاولى. وعاد باش نحضر هذا نحضر زعما كاين شويه الزبده وشويه الزيت عادي، وهذا الفينو باش نقرصو. وعندي هنا الا شويه الملحه، ندير شويه الملحه. وهنا خديت الدقيق اللي هو الدقيق الفورس. وهنا خديت الفينو، درت مثلا جوج زليف ديال الدقيق الابيض اللي هو الفارينه اولا الفورس. ودرت الفينو اللي هي زلافه، وقدروا ديروا النص بالنص. وعندنا الماء اللي هو دافي، حتى شي حاجه اخرى ما نديرو لا الزيت لا البيض. بعد المرات تنحاولوا نديروا هذا اللي تيكون زمان كلشي. هذا هو عجينه المسمن القديمه الحقيقيه هذه، ما فيها لا خميره لا زيت لا حتى شي حاجه. مؤخرا ولينا نضيفوا عليها بزاف د الحوايج. انا غندير معكم المسمن الاصلي العادي، راه تيجي زوين وتيجي بنين تيجي لذيذ ما نقولش لكم. صافي نعجنوا عجينه المسمن عاديه، نعجنها وغادي ما غاديش ندلكها، غادي حدها تجمع ليا هكايا. نحاول نجمعها بيدي، راه عندي العجانه تنعجنش فيها، تنعجن غير بيدي وما تندلكش العجينه حدها تجمع. تنعقدها في الميكا، راه بحال الا دلكتوها تلقاوها معلكه وزوينه. وحتى عجينه الخبز واي عجينه انا ما تندلكهاش. والماء داكشي على حساب، نخليوها شويه قاصحه حتى انا غنديرها في الميكا ونخليها تقريبا ما بين ربع ساعه و20 دقيقه. من الاحسن قد ما خليتوها قد ما مزيان. مع دابا العجينه راه ما فيهاش الخميره، واخا تخليوها حتى 2 سوايع، راه واخا تعجنوها في الليل. بعد ما عجنت العجينه ديالتي شوفوا راه ما دلكتها ما والو، يدي الاخرى كاع ما لحقتهاش العجينه، غير هكا حركتها مزيان. صافي درتها قاصحه حيت غنديرها في الميكا ما تغلبش عليا. غادي ناخذ واحد القطاره ديال الزيت غير باش ما تلصقش ليا في الميكا، واحد قطيره ماشي بزاف الزيت، غير باش ما تلصقش لينا في الميكا. صافي ندخلوها للميكا باش ما نضيعوش العجينه ديالنا باش تشد لينا في الميكا. تناخذ واحد الميكا هكا ونعقدوها. ولا كنتو باغينها مثلا للصباح عجنوها في الليل، كنتو باغينها مثلا لهذا العشيه عجنوها مع الصباح ولا مع العشرة ولا ما تكونوا ديروا في الغداء. راه ما خداش لي حتى 2 دقائق ديال العجينه ولا 3. ايوا هنايا غادي نعقدها هكايا ونتلاقى معكم. هذوك انا بحال دابا راه 12 قريبه، غادي نوجد الغدا نحطهم نتغداو ونبدا نخبز فيها. بعد ما خليت العجينه ارتاحت رجعت لها، غادي نفز ديال الزيت. هذا اللي هي الزبده دقبتها، شويه ديال الفينو زدت فيه الخميره ديال الحلوه. هذا اللي هو الزيت، هذا زيت الزيتون اللي غندير واحد 2 بزيت الزيتون، ما غندير فيهم لا الزبده لا الزيت الاخر. غادي نقرصهم بهذا الزيت كتيجي زوين زيت الزيتون. وندير غير شويه هكا ديال الزيت في يدي وندهن الصين ديال الزيت باش نحط فيها. صافي نبقاو كنقرصو العجينه كي تتولي مجبده راسها. شوفوا كي تتولي بحال دلكناها واخا ما دلكناهاش. نبداو نقرصو هكايا، واش بغيناهم كبار واش بغيناهم صغار القدر اللي حنا بغينا. صافي نبقاو نقرصو حتى تنكملوا العجينه ديالتنا. بعد ما كملتهم غادي ندوز ندير شويه ديال الزيت هكايا من الفوق باش ما يديروش لي القشره، ونغطيهم بواحد البلاستيك ونخليهم يرتاحوا واحد 5 ولا 10 ديال الدقائق لا اكثر. صافي بعد ما المسيمنات ديالي حتى مرتاحه وغادي نطلقهم قدامكم هكايا. غادي نحدد هاد البلاطه من هنا نهزها داكشي غادي نطلق. نبدا باللقوله، هادو هما اللقولين. نرد هادي البلاصه نبدا بهادو اللقولين ونغطيهم هكايا باش دغيا يطلقوا. هاد الميكا راه تتعاوننا يطلقوا لنا دغيا المسمنات. كيف تشوفوها تيطلق بوحدو. تبعوا العجينه نتوما تبعوها باش تعطيكم الطوع.
ساهل دغيا تقرص. صارت ترقق العجينه، نخليها شغله هدا ترققها من الجناب، من الوسط راه ترقق راسها. وندير هكايا الزبده القياس، وهذا زدت فيه شويه ديال الفرينه باش ما يجيناش حرش بزاف، غير شويه، والخميره نخلطهم. ولا تتبغيو هذا السميده بكثره ديروها بكثره، ماشي السميده غير الفينو. ولا بغيتوه قليل ديروه غير قلو. انا درت على القياس صافي. نديروه هكا شويه. صافي حتى نديرو كلشي مسمن. هانتوما تبان مقاده، بغينا نزيدو نقادوها نديرو لها هكا صافي. نحطوهم تنكملو كلشي التكراس ديالنا، وعاد نبداو نخبزو. نعاود معكم وحيده اخرى صافي. سرحتها ونرشوها حتى هي هكا على القياس صافي. ونطويو. والفارينه راه ماشي داك الفورس الرطب، الفارينه ماشي فورس. صافي كل مره نبغي نهز من هنا نهز من هنا. نديرو على القياس ديالنا. شفناها شويه هكا بحال الا مثلا بقات عريضه من اليمين هنا، لا نديرو لها هكايا صافي. هانتوما رجعت مقاده في التكراس ماشي عوجه. فهنا ندوز. انا قرصت هذه وغادي ندوز نقرص الاخرى. راه هكا دغيا تقرصوا حقاش دايرين متلوقين وداروا الدلكو لنا في الميكا طيبين دغيا يطلقوا. راني مشعله هذه المقله، شعلتها تسخن صافي. بغيناهم غلاض نخليوهم غلاض، بغيناهم رقيق ترقوهم. انا تنبغي مسمن يكون رقيق باش يجينا مقرمش صافي. وندوزو المقله ديالنا درتها تسخن ونرشها بشويه ديال الزيت صافي. المقله ديالي هي تسخن، نرشها بشويه الزيت ونجيب المسمنه ديالي كنحطها هكايا. ودغيا نبدا نقلب فيها ما نخليهاش تقلب. صافي نجي نقلبها دغيا ونرشها بشويه ديال الزيت. لا تبغيو الزيت بزاف رشوها بزاف، لا تبغيوهم ناشفين خليوهم ناشفين. ونبقاو فوق نديرو لها هكا باش تتحل، باش يجيونا ممرقين. نبقاو نقلبو المسمنه ديالنا كل مره نقلبوها. هذيك القله العافيه ماشي مجهده صافي. نبقى هكا كل مره نقلبوها ونضربوها بهذا، نديرو لها هكايا بهذا. واش المقله مازال بارده ما تسخن راه تولي دغيا نديروها. شوفوا تيبانو زوينين تيتنفخوا. هذا الدليل لا مسمن زوين راه تيتنفخ. انا خليت هانتوما الدليل على المسمن. راه كل مره تنقولها لكم وكاع ما تيتنفخ، ما تنفخش. راه المسمن راه ما ناجحش. هانتوما باش تعرفوها تيتنفخ. شتوه هانتوما ممرق. ما عرفتش كيفاش غادي نوريكم. المسمن ممرق. قدمت معكم حتى ساين تيجي زوين تيجي بنين. راه زعما شي مسمن حتى اللي ما عمرها دارت المسمن بهذه الطريقه راه ينجح لها. شوفوا كيفاش ممرق. هانتوما تيبان من الداخل ممرق خفيف وما فيهش حبه ليدان. شي مسمن تيبقى زوين.
ندير معكم هاد التاليه هذه باش ولا بغيتو المسمن المبتدئات يغلبوا على المسمن ديروه صغير ما تكبروش. والناس اللي تيعرفوا تبارك الله راه ما شاء الله عليهم، الناس تتعرف انا ندير تنهضر مع المبتدئات وتنقول لهم زعما كاين صغروا المسمن باش تغلبوا عليه. وانا تندير شي كبير شي صغير، مثلا اصلا ما تنديرش مسمن كبير حيت ما عنديش المقله اللي غطيب لي المسمن الكبير، وما عمرني ما درتو. هاد الصغير هذا تغلبوا عليه وراه جاو زوينين جاو بنانين مع الدقيق ديال القمح. وتا هذيك فارينه راه ماشي بحال داك الدقيق الابيض اللي تيقولوا ليه الفورس، راه ماشي فورس، راه فارينه وحدها واقيلا وفورس وحدو. الدقيق تا هو راه بحال تاع القمح، هو فارينه تيجي زوين. ونديروه كالزبده، راه تندير انا على القياس. لا لاحظتوا راه دائما تندير القياس. وهذوك الجوج اللي درت بزيت الزيتون، راجلي ما تيبغيش الزبده وما تيبغيش تقاقود الزيت، تيقولك ديري غير زيت الزيتون وتنديرهم راه تيجيو زوينين. ديروه يقلو. انا درت على القياس صافي. نديروه هكا شويه صافي حتى نديرو كلشي مسمن. ها نتوما تبان مقاده، بغينا نزيدو نقادوها نديرو لها هكا. هانتوما البنات بعد ما كملت الخبيز ديالي، شوفوا في المسمن تيجي زوين، تيجي بنين، تيجي لذيذ. هانتوما راه وحده تنسيكم في الاخرى، شوفوا مفروق وكلشي واحد المسمن. اش غنقول لكم زعما جربوه وما غاديش تندموا عليه، والمبتدئات كلهم يقدروا يديروا المسمن. وتنتمنى من الله نكون فدتكم، وتنتمنى من الله نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. والى الفيديو المقبل ان شاء الله.